بعد الهزيمة الأخيرة للنخبة الوطنية ضد المنتخب الغيني، يتجه الرجل الأول على رأس العارضة الفنية كريستيان غوركيف إلى إحداث تغييرات على مستوى التشكيلة الأساسية من أجل إيجاد معالم التشكيلة الأنسب قبيل المواعيد الرسمية. قراءة في التشكيلة المرتقبة للحضور في هذه الورقة للزميل محمد نجيب هنان. بعد أن أريق الحبر وتحدث الجميع عن آخر خرجة كروية للمنتخب الجزائري الجمعة الماضية ضد المنتخب الغيني، كان من الطبيعي والمنتظر أن تتحول التحاليل إلى تساؤلات تصب في مجملها حول ماهية التركيبة الجديدة المتوقع أن يعتمد عليها التقني الفرنسي كريستيان غوركيف في الفرصة الودية التحضيرية الثانية هذا الثلاثاء ضد منتخب هو الآخر يسعى إلى العودة إلى الساحة الكروية الإفريقية بعد غياب لسنوات، وهو الذي خرج من آخر بطولة إفريقية على يد الجزائر. On a laissé des miettes à l'adversaire. Maintenant, dans ces conditions, quand on court après le score, on manque de lucidité. Et on a ce qui explique aussi le manque de lucidité dans toutes les occasions qu'on s'est créées, parce qu'il y en a au moins 6-7 occasions très nettes et où on a fait le mauvais choix, mais on s'était placé dans des conditions difficiles. أصوات جميع من شهد موعد غينيا الودي تعالت كناية عن رفضهم لهكذا أداء من عناصر تلعب في كبرى الفرق الأوروبية، ولأن التغيير أصبح أمرا محتما لعدة أسباب، أبرزها إعادة بعض أطراف الثقة المترامية هنا وهناك، إضافة إلى الخروج بنتيجة إيجابية سيكون وقعها إيجابيا قبيل المواعيد الرسمية، خاصة إذا جاءت على حساب منتخب يعج بالنجوم يتقدمهم النجم السنغالي ساديو ماني وبابي سيسي مهاجمي ساوثهامبتون ونيوكاسل الإنجليزيين على التوالي. Si on met pas de rythme, d'agressivité dans le jeu, ça, il n'y a aucune efficacité. Il y a un jeu où on ronronne, on gardait le ballon derrière sans création. Il n'y a pas du tout de création parce qu'il n'y avait aucune liaison. Le milieu de terrain n'a jamais pu prendre le jeu à son compte en première mi-temps. Donc on n'a plus de créativité et on se met en grosse difficulté. Sur le plan défensif, on a vu où on a constamment reculé. Donc c'était une question après certainement de confiance aussi. تغييرات لابد منها لا سيما على مستوى خط الدفاع الذي لم يكن بتلك الصلابة التي عاهدناها. إصابة حليش والأداء غير المقنع للوافد الجديد طاهرت سيضع مدرب لوريون السابق أمام خيار لا ثاني لها، وهو الاعتماد على هشام بالقروي إلى جانب كارم مجاني والاستقرار على عبد الرحمن حشود قصريا لعدم وجود البدائل، في حين ستكون فرصة إبراهيم بدبودة من أجل إثبات قدراتها في ظل غياب غلام للعقوبة. موعد السنغال سيكون فرصة لاختبار حراس المرمى أيضا في صورة سيد محمد سيدريك وملك عسلا، في حين سيكون وسط الميدان والهجوم أقل خط من حيث التغيير مع عودة أساسية لنجم FC بورتو ياسين إبراهيمي. Évidemment, l'efficacité d'une équipe, ça dépend aussi des joueurs qui la composent. Et bon, ça, on va pas parler des absents ce soir, mais évidemment, quand il y a un Yacine Brahimi qui rentre, l'équipe est plus du tout la même. Et c'est pour ça que je dis qu'il y a eu deux matchs, il y a eu deux équipes aussi. Et c'est dommage d'avoir démarré, enfin pas démarré ce match-là, c'est tout. ضغط رهيب ومسؤولية كبيرة أمام اللاعبين ومديرهم الفنية في ظل ضرورة الانتفاضة وإن كانت ودية من أجل بعث الاطمئنان، كما أن الفشل مبكرا أحسن بكثير من انتكاسات في الأخيرة، ولو أن الغرض الحقيقي من المباريات الودية هو أصلا تصحيح الأخطاء قبل المواعيد الحاسمة.